صباح الخير البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نوجدوا معكم، غادي ندير معكم واحد الفلوق غنبداه من دابا من الصباح. المهم دابا فطرنا، مشيت للاسواق السلام، جبت شي حوايج غيخصوني باش نمشيو للبحر ان شاء الله، باش نقضي شي زعما باش نصايب شي ساندويتشات وهذا. وجبت داكشي اللي كيبغيو الدراري، كيبغيو يبقاو يشريوه. انا عارفه ان هادشي ماشي صحي، ولكن ملي كنمشيو للبحر كيشوفوا الوليدات كياكلوا تيقول لك حتى هما خاصهم. دونك باش ملي ما نبقى نشري من البحر داكشي ضاربه الشمس وهذا، مشيت لاسواق السلام، جبت شويه ديال الشيبس، جبت لي بانيني، غادي ندير لي بانيني، جبت ساندويتشات، غادي ندير ساندويتشات. جبت فروماج روج، عابالين ما عنديش الوقت باش غادي نشريهم هذا. جبت الخبز ديال الشاورما اللي مازال ما عرفتش شنو غادي ندير. جبت شويه ديال الكفته طريه بلا شحمه، حيت تعجبني هذه اللي بلا شحمه، بغيت نديرها في الساندويتشات. ما جبتش بزاف. جبت طون ديال الطوماط لان ولدي ما تيبغيش لي ساندويتش ديال الكفته، دونك غادي ندير له الطون ديال المطيشه. وجبت خلاص لي بسكوي وداكشي اللي الاخر راكم عارفين. دابا غادي نقاد هادشي، كل حاجه غادي نردها لبلاصتها، غنخلي هادشي باش غادي نخدم الكفته والبانيني وداكشي. ومن بعد ندوزو باش نوجدو شي سالاد. غادي ندير سالاد ديال الرز والطون والذره، كتعجبهم بزاف. ما كندير لهاش المايونيز، كنخليها حتى كنوصل سور بلاص، عاد كندير ليها دريسينغ، او كندير ليها عفوا لا فينيغريت ديالها باش ما صافو الحراره والشمس، المايونيز فيها البيض، دونك ايفيتي كاع داكشي اللي كيكون يقدر يدير لنا المشاكل ولا يدير شي، الله يحفظ، شي تسمم ولا شي حاجه بالناقص منه. لي ساندويتش ديالي ما كنديرش فيهم مطيشه البنات بلاش ملي تكونوا غاديين للبحر، لان حتى هي تتاكسد وكتحلل وكتطلق المفعول ديالها في هذاك لي ساندويتش وكيوليو حياتهم. شويه ديال الفرomاج وشويه ديال الكفته. وما كاين ما احسن من الساندويتش ديال الطون، قالوها اخصائيين في التغذيه، مي كل انسان برا ساندويتش ديال الطون تيبقى هو البلوس سان زعما بالنسبه وهيلتي بالنسبه للصحه ديالنا. فصافي هادشي اللي كاين. غادي ندير كيف قلت لكم سلطه، وغندير لي ساندويتش بالطون وساندويتش بالكفته. وعندي واحد الكاك وجدته البارح، انا نوريه لكم فايته وجدته معكم ديال الشوكولاته، غنخلي لكم رابط اسفل الفيديو، غادي نديه. وانا ما تنبغيش هذا العصير هذا الصراحه، دونك غادي ندي معايا واحد الثرموس فيه اتاي ولا فيه قهوه كحله. المهم هانتوما معايا، واللي ديتها هانتوما غادي تشوفوها معايا. البنات هانتوما كتشوفوا معايا هنا درت واحد لاكاسرول الرز، غسلته مزيان وقطعت واحد خيزوه كبيره ودرت شويه جلبانه وغنديرهم كيتسلقوا مع شويه ديال المليحه. مني غادي مع شويه ديال الملح بحال هكا، نزيد عليهم ميها وغنديرهم يتسلقوا. غادي يتسلق ويبرد الرز مزيان، غادي نضيف فيه علبه ديال المايس، اي نوع ديال المايس عندكم. انا درت غير علبه صغيره حيت دايره فيه جلبانه وخيزو، وعلبه ديال الطون غنصفيها من الزيت صافي. ومن بعد كندير كنخلطو، كنديرو في اون بواط، وكندي حتى البحر ولا لا بيسين ولا فين ما كنت دايره النزهه. بعد كنزيد فيه المايونيز وشويه الخل. صافي هذا مكان انا غنديرو يطيب وندوز باش نصايبو الساندويتشات. دابا غادي نبدا البنات نصايب الساندويتشات. هنا عندي هادو بمطيشه وهادو بمطيشه حارين بيمونتي. دونك غادي ندير واحد محاش. هذا راه الخبز ديال السميده البنات، كنزول منه غير شويه ديال البضعه لانه مزيون، ما فيش زعما شي بضعه كثيره. وكنجيب كنخوي الطون ديالي بحال هكا كما شفتوا البنات. انا قلت لكم ما نزيد معها لا مطيشه لا والو، تقدروا تزيدوا معها البصله ولا المطيشه ولا الخس ولا اللي بغيتو. كنخليها انا غير هكا سك، كيجي رائع. راكم خلاص عارفين الطون البنات، طون الخبز راه من الروائع المغربيين. صافي غادي نكمل، غندير واحد حار. وهادو البنات راه كنغسلهم انا، كنمسحهم وتيبقى ضارني راسي، وكنمشي نغسلهم عاد كنجي غنمشي نغسلو عاد نمشي. هانتوما البنات دابا ملي كملت غادي نجيب الفيلم اليمونتير، عمرت ديال الطون. عاد غندوز ندير لي بانيني ديال الكفته وفرomاج. هذا مثلا بحال هكا عمرتو، كنقطو كنلويه بحال هكا غير باش كيبقى صاين. هاهو دابا هذا واجد. عاوتاني نفس الشيء كذلك ومثال. هنا البنات قلت لكم تقدروا تديروا معاه مطيشه غير تفاداوها للبحر، تقدروا معاه بصيله والخس ودواير ديال الخيار. بحق انا ما كيبغيوهمش ليا، ماشي كنخليه غير ساكي. الا زدت الطون الا زدت فيه غير شي حاجه صغيره ما كيبغيوش ياكلوه ليا وليدات.
هذا حار ديالي دونك غادي نخليه وغادي ندير فيه باغ اكزومبل واحد شويه ديال شي علامه، مثلا هذا الموشوار جون باش نعرفوا راه هو اللي حار، باش ناخذو انا ما نعطيهش للوليدات. و نكمل بحال هكا. دابا غادي ندوز البنات، انا شحرت شويه ديال البصيله، شحرت شويه ديال الكفته، غادي ندوز باش ندير واحد جوج ساندويتشات ديال الكفته. هادو ها هما دو واجدين، ملي غنوصل ان شاء الله البحر غنعرف على ان راه هذا هو اللي حار. هانتوما ساندويتشات ديالنا واجدين. ندوزو نصايبوا البنات لي بانيني ديالنا. الوغ عندنا هنا لي بانيني، غنخلي لكم الوصفه اسفل الفيديو. انا شريتهم اليوم حيت مزروبه، ولكن راه كيتصايبوا في الدار البنات، اسهل ما يكون، سي با لا بين تشريوهم. عندي هاد لاصوص ديال البرغر، بغيتو ديروا بلاصه غير المايونيز والكاتشوب راه نفس النتيجه. هنا عندي هاد الفرماج ديال الساندويتش. كان سولاتني واحد الاخت منين كنشري هذا كناز، انا ما كندير لا دعايه لا والو البنات. هذا راه من بيم، رائع، منتج رائع، احسن من هذوك الاخرين اللي كنشري. هنا عندي شويه ديال البصله مشحره مع قزبر معدنوس مليحه وبزار، وهنا عندي شويه ديال الكفته هي مشحره مع قزبر معدنوس مليحه وبزار، وهنا عندي شويه ديال الفرماج روج اللي غنزيد من الاخر. غادي ناخذ البانيني ديالي، غادي نحاول انني ندير بعدا لاباغاي بانيني تسخن باش نربح الوقت. منين مشيت حتى الخدمه وتقديت وعاد رجعت، ما انا كنبغي الصراحه البحر كيخصو يكون الصباح البنات، ما كاين ما احسن من البحر في الصباح تيكون زوين. اذا ها نتوما كتشوفوا معايا كناخذ البانيني ديالي بهذا الشكل هذا، كنفتحو هكا، نتمنى الرؤيه تكون واضحه عندكم. كنحاول نخليه شاد من الجناب. كناخذ هاد لاصوص برغر، كندير شويه، ما بغاش ما يديرهاش، راه ما كتغير زعما شي حاجه، غير باش ما كيجيش ناشف، كيجي شويه مفزك بحال هكا. كناخذ هاد بغيتو تزيدوا البلاص كورنيشون زيدوا، انا ما زدتوش حيت هاد لاصوص هادي فيها الكورنيشون ديجا. كناخذ هاد الفرماج ديال الساندويتش ديالي كنقطعو قطع بشكل عشوائي، يعني ما كنكثرش على راسي الخدمه. كندير شويه ديال البصله بحال هكا، غير شويه، ثم كنجيب واحد المعلقه كندير شويه ديال الكفته هنايا بحال هكا. الحاجه اللي عزيزه عليكم هي اللي تكثروا، عزيزه عليكم الكفته بزاف غادي تعمروا، عزيزه عليكم شويه ما غاديش تعمروا بحال هكا. كنظن ان راكم فهمتوا كيفاش. اللي بغى يزيد شويه ديال الكاتشوب يقدر يزيدو، اللي ما بغاش بلاش. دابا انا ما كنكثرش لان درت هذيك لاصوص، من بعد كنزيد شويه ديال الفرماج هكا وكندخلوا الاله ديال البانين بحال هكا دريسيه. غادي نستمر البنات حتى نكمل كاع لي ساندويتش اللي عندي ونتلاقى بكم بعد ما نبريسيهم في الاله ديال البانين. الناس بالنسبه لي بانيني تا هما تندير نفس الديكور. ها هما لي بانيني نوريهم لكم بعدا كيف نجاو. ها هما بانينيات ديال الكفته جاو غزالين البنات، هادو من برا تشريهم بالشيء الفلاني كتصايبوهم الدار كيطلعوا عليك رخص. غنلويهم حتى هما في الفيلم اليمونتير ونوريكم كلشي الا فوا. البنات بالنسبه لسالاد الرز والطون والدرا، هما الرز والطون والدرا، روز وخيزو و سميتو روز وخيزو والجبانه هما تسلقوا. دابا غادي نزيد عليهم الدرا بطبيعه الحال شنو ديروا خصكم تشلوه. غنضيف دابا الدرا كتشوفوا، وغادي نضيف الطون. بغيتو البنات تزيدوا شويه ديال الفرماج ممكن غير شويه صافي، وكتخلطوا ديروها في بواطه تديوها معكم حتى لتما وتزيدوا عليها المايونيز. هنايا خديت هما الطبيصلات باش نحط الروز، معلقات كويسات. هنا الروز ديالي درتو في هاد لابواط هادي اللي كتسد، ديت لا مايونيز كما قلت لكم حتى للبحر عاد غادي نديرها كيف كتشوفوا معايا. هنا ها هما لي بانين ديال الكفته وفرماج، ها هما لي ساندويتش ديال الطون. البنات بالنسبه للكوتي في البحر غادي نديروه بهاد الحليوات هادو. انا وجدت هنايا هاد الحليوات غادي نديهم باش نشربوهم مع اتاي. هانتوما كتشوفوا معايا عندي شويه ديال الكعاب، شويه ديال هاد الحليوه هادي بالليمون واللوز، شويه د الحلوه ديال الكركاع، شويه ديال هادي بالكراميل، واحد لي باتاشوت هما فرماج. المهم شويه ما كثرتش بزاف بحال هكا غير باش خلاص الوليدات دينا لهم لي بسكوي. و هادو غير لي انا واختي.
وهذا لو كيك هذا صايبته البارح ديال الشكلاط، راه صايبته معكم بزاف ديال المرات البنات، كيجي معلق فازك كيجي غزال. يلا كلينا منه امورسو، لينا صايبته حتى البارح بالليل. صافي هذا مع مازال ما عرفتش واش غندير اتاي ولا قهوه، ولكن غالبا غندير شي طرموس ديال اتاي نديه معايا. دونك هذا بالنسبه للكوتي البنات ها هو. اذا دابا وجدنا لا سالاد لي ساندويتش هادو للكوتي باش كتعرفوا البحر كيدير الجوع. انا معكم. هنا البنات لي شيبس وداكشي على قولت الله اكبر. خصني نمشي صافي ثاني دابا راه اذان ديال الظهر هذا البنات. ندير هذيك الكيكه اللي وريت لكم قبيله قطعتها صافي هكا، وغادي نزيد معاها لو جو وصافي، ونتلاقاو في البحر البنات. يلا البنات حنا وصلنا للبحر دابا، كتشوفوا البحر هايل شويه. خدينا هاد الطبله، كاينه الطبله واحد جوج كراسات 30 درهم، دول لي بوا ديال الدراري باش كيعوموا. غندخلهم يديروا واحد العومه خفيفه ومن بعد عاد نجي نتغدى. هانتوما البنات دابا كنحطوا الروز ومشينا مناضه لي ساندويتش ديالنا، جبنا لا كلاصير حتى هي كنديروا فيها داكشي باش يبقى بارد. هانتوما كتشوفوا الماء وغادي نبداو دابا ناكلو ياكلوا الوليدات عاد نكملوا العومان. صافي تسمع مزيان صافي. هانتوما البنات البحر شويه هايج، المهم ماشي زعما داك اللي كيقولوا ليه تربطه بيزربيه، هايج صعيب على الوليدات الصغار. عملوا شويه ودابا ترتاحوا. دابا وقت الكوتي غادي ناكلو داك الكيك ديال الشوكولات وناكلو حلوه، وباقيين واحد ساندويتشات غادي ناخذهم حتى هما مع شويه ديال العصير شويه ديال المناضه، نديرو الكوتي باش صافي نمشيو بحالنا. البنات عاد دخلت دابا من البحر، عرفتي دخلنا مهدودين. يلا وصلنا، دوشت الدراري دوشت حتى انا، جمعت داكشي اللي جبنا من البحر لي مايو داكشي غسلتهم ونشرتهم، وصايبت لي دابا واحد الكويس ديال اتاي بسلامتكم معايا. غادي نشرب اتاي كيف كتشوفوا، غنشرب واحد الكويس نعناع البنات كيحمق. دابا نوري لكم الشاي المغربي بالنسبه للبنات اللي ماشي من المغرب، اللي كيكونوا في المشرق ولا هذا تيبغيو يعرفوا اتاي ديالنا كيفاش كنديروه. دابا نوري لكم كيفاش درت معاه واحد الاومليطه تما كيف كتشوفوا. وهنايا حطيت شويه ديال الكاس وشويه ديال البتي بان شريت من المخبازه والباغيت. والدراري قال لك ما بغاوش سيدي، ما بغاوش اتاي وما بغاوش الاومليط، قال لك بغاو ماكدو. فغادي ناكلو نسارح، عاد غادي نهز الطوموبيل نمشي نجيب لهم ماكدو، نجيب لهم غير دوك لي منيو صغار لان الليل هذا وكلاو مزيان. ايوا البحر كيدير الجوع، ما بغاوش اتاي قال لي بغاو ماكدو، ماشي مشكل العطله هذه والدراري كنبغيو نفرحوهم. غادي نسرح البنات ناكل وعاد نخرج نجيب ليهم لان راني كاو تكنيك كما كيقولوا. صافي البنات كان هذا هو النهار ديالي اليوم، شاركتوا معايا من البدايه حتى لنهايته. كنتمنى يكون الفلوق ديال اليوم عجبكم. الا عجبكم بحال هاد الفلوقات دائما نبقى نديرهم لكم، غير قولوا لي في التعليق لتحت ولا في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنساوش تشاركوا الفيديوهات على نطاق واسع باش نكبروا القناه ديالنا ونزيدوا بها القدام ان شاء الله الرحمن الرحيم بفضلكم وفضل التعاون ديالكم. وكنشكركم اكيد دائما وابدا على التواصل ديالكم معايا اللي اكيد دائما كيسعدني. شو هاد القرصه البنات كنهضر معكم ويعجبوني، شحال غزالين هادو، شريتهم غير من الخبازه ما صايبتهمش ما نكذبش على الله. ولكن راه في القناه كاينين قرص بحال هادو غير ما درتهم كبار جاو زوينين. المهم بلا ما نطول عليكم البنات غنقفل الفلوق هنايا. ان شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم شنو؟ اليوم الحد، غادي تلقاوه نهار الاثنين او عرفتي غتلقاوه الاربعاء ان شاء الله، لان قبل منه غادي ينزل واحد الفيديو اخر ان شاء الله الرحمن الرحيم. نتمنى من الاعجاب ديالكم وتبارطاجيوه. ما نطولش عليكم، سلام عليكم، تمغيكم بزاف والى الملتقى.